السلام عليكم. انا جيت لك يا ابو طباطب، هاني جيت لك. دابا نتينا اللي خارجه كتهضر على ديك ديك القحبه اللي جالسه حداك، دابا هذاك كتسميه راجل وخارجه وزعمه وعامله راسك عرفتي، وكتدخل بالخير وعامله وباينه في وجهك سحاره، باينه في وجهك مشعوذه، باينه في وجهك اكبر بنت القحبه هي نتينا. وزيد على ديك الشيخه، هذاك غير تغلطوا لك الهرمونات، اما داك كان خصو يخرج من الزوام اللي كاينين دابا كيدوروا. سمعتيني؟ هذاك اللي حداك اللي تينا طلع كتهضر عليه، عيب وحشومه تطلع تهضر عليه هذاك، عيب وحشومه حتى طلع تقول ولدي وولدي ومراته وما نعرف وما نعرف. حمقى وفيها وقالت وجرات عليا وعملت لي. ولي احمد الله احمد الله احمد الله احمد الله اللي ما سيطرتولكش الصندوق، لان هذاك تقتلو، شتي ديك النوع تقتلو، وهي فيها ومريضة عقلانيا وماشي نورمال. مشي باينه فيك يا اختي كتحسن بلا ما، باينه فيك، باينه فيك. عاد كتقول لك لا، وكتقول السحور، وكتقول عملنا لها، وكتقول اختي اختي. راه هي مني بانت بعدا في القناة ومني بانت على اليوتيوب، وهي اختي اللي مكافحه، وهي اللي كتجري على ولادها، وهي اللي باين عليها هي اللي كبرت ولادها. ديك السيده هذيك عمر يدها ما صفا ولا من الحنه، قوه الخدمه. هو باقي خصو يعمل غير اشهارات، ما فهمتش علاش ما صيفطولوش شي اشهار ديال ترطيب الوجه وترطيب اليدين، اولا شي حاجه ديال الطباطب، غير الطباطب، الطباطب كل فخطه قداش، وكل حين قداش مربيهم على طهر النساء. الله يخليه بالخلا، عاد نايضه زايده تهضر عليه نتينا يا الخانزه يا المشقوفه. وعاد اللي حداك يقول انا مراتي وحنا شحينا وحنا مزوجين 74 75، تزوجتي لي مع بشكون؟ باينه فيكم تواصل ديال الزبل ديال الخنز، يا والله ديال الزبل والخنز. وخصوصا انت اختي، ما نقولكش تا اختي المشعوذه، باينه في وجهك، باينه في وجهك اكبر مشعوذه، اكبر يهوديه، اكبر محساده. تينا من ديك العكايز اللي كيجوجوا ولادهم وكتبقى تجيهم الغيره من ساد ولادهم، تينا منهم. وجاب لك الله ولدتي ما عارف شني، ولدتي لي هارون الرشيد. انا قلت لك تخلطوا لك الهرمونات، في عاد ما كنتي غادي تجيبوا مرا، خرجوا لواحد جوج قليويات تما صداق راجل صافي. ومرا ما تكونش بحالو معكازه، مرا راه وديها وكيفاش كانت لاله مولاتي وقاده ومقدوده. وعاد معيطه له نسيبته كيتعنب عليها، باقي تا ما ضرب شي صداق، دا يتعنب عليها وبدا تقحبين زعما راه كيحمق. راه زعما جمالك فائق، الجمال اللي عندك فائق. والو مسكين، ما فيك ما يتشاف. وزبك لا بدينا نقلبوا عليه خصنا نجيبو فنتي نخرجوا بحال ببوشه. باينه عليك هذاك الكرش، قالوا لك سداري بوكريشه، سداري بوكريشه احسن منك. والله لو من بعد خارجين كيسبوا في المراه الحمقى، لا خصها تمشي للطبيب، لا ناس خصهم يشوفوها، لا ما نعرف. وهو قال لك لا خصهم يشوفوها ناس من في كتعمل فلوسها. وعلاش ناس خص عطوها لك اخاي باش يشوفوا فلوسها فين كيمشيو؟ مشاو فيك مربي عليها البوادر. عاد زايد هيا عملت معاك التريكه وعملت معاك ديك العيال، ربحاتهم هي. شتي ديك العواول ربحاتهم هي، هذيك العواول غينفعوها هي. وعلاش ولدت ولادها؟ غتقولوا لي مين بنادم ما كيتفاهمش علاش كينوض يولد، كتقول اللهم نوكلهم في ولادي ولا نوكلهم في هاد القحبه. هازيتو فيه عاد نايضين خارجين كل نهار فيديو، كل نهار شكون داعماتك، شكون طلعاتك. وزايدون نقولها لك ونعاودها لك، شتي هذيك السيده هذيك ماشي غادي نقول لك احسن وحده، ولكن والله جبرتو بحالها، والله جبرتو بحالها وعاقت بالقوالب ديالكم. عليها تشطط لكم، عليها صيفطت لكم ديك العجينه. زايدها وجالس حتى يما وباه والحشمه لحياه مسنطاح. قال لك يتزوج، هي قالت خصو يتزوج. شكون ديك؟ شكون غتديك؟ شكون غتديك؟ راه ولات كيف المرا كيف الراجل. المرا حتى هي كتقلب على شي واحد يكون خدام وواقف، لا كانت هي خدامه خصها شي واحد عاوتاني يكون خدام باش يقدروا يمشيو بديك الباطو. ولا كان هو عاوتاني خدام كيقلب على مرا تكون خدامه باش تعاونو، الا من رحم ربك. صافي
هادوك هما اللي كيكونوا ميسر عليهم الله كيديها كيجلسها في الدار. اما من المستحيلات تدي المراه وتخدم على الراجل، هادي من رابع المستحيلات، هادي ما كايناش هادي. ونايضه قالت كنسحر لها وانا كانت عندي عزيزه، باينه فيك كتنافق، اكبر منافقه وكذابه، باينه فيك في وجهك، منافقه كذابه مثل الحرام مثل القحبه مقطره، سحاره والله الا سحاره، باينه فيك في وجهك، باينه فيك في وجهك، وديك الهضور وديك التقطاع وديك. ودي جمعوا كروركم، اجمعوا كروركم يا ربعة الشلهبيه، تزوجوهم وخاصني يخدمكم عليهم. ايوا صافي ردوهم زوامل بعدا يعطيو زكم ويبقاو يجيبوا لكم المعونه. ردهم هما اصلا هما غير اسم ديال الرجال، اما هما راهما زوامل الصراحه، غير الاسم كتعطينا الرجال، والزامل كتجبر يعطي زكو باش ياكل، والقحبه كتجبرها كتفسد باش غادي تاكل، وهذا لا، هذا الحواو بزاق من عندي، ونجلس ونعطيه انا ما ياكل وما يشرب. مسكين يا ولادي، بايدين عاملين عليه فيديو، عاملينه ما حشمتوشي، ما حشمتوشي. ايوا سير، بغيت لكم الغرق. عرفتي شنو هو الغرق؟ بغيت لكم الغرق في الغرق في الغرق. بغيت ربي يعطيكم مصيبه قسما بالله، وهي تهنات من القمقم ديالكم، هي تهنات منكم وريتحات. اللهم هكذا. وما عرفتوش يجيب لها ربي ولد الناس، راه هي تقدر هي يجيب لها ربي ولد الناس. راه شحال من وحده كتزوج ثلاثه باربعه بخمسه ديال العيال، وخا يكون شحال ما كان عندها من عام، همه هو شكون اللي غادي تهزلو ديك الطباطب، المعكاز، الخانز، خانز طباطب. وعاد هي نايضه جاك خوتي جيت نعاود لكم شنو غازر القحبه السحاره. اسير هي حمقى ماشي نورمال، خصها ترين نفسها، اللي خصكم نتوما اللي ركبتو فيها عقده وعقدتوها في حياتها. المراه مسكينه ملي تنوض هي من قلت لقلت، هو كينوض يعمل الفيديو، كيعمل فيديو انا وصلت بنتي تنقش، انا وصلت مرتي تنقش، باش يوصلوا بالطواكسيه والروينه. فين لحقتي شي طوموبيل حتى عملتيها؟ فين لحقتي شي دار تزوجتي بها؟ فين لحقتي شي فراش تعرفتيها؟ وديما دارك كتشعل، مين كتشعل بيك؟ بها هي. وديما ولادك واكلين، ديما شاربين، ديما ما شاء الله، ديما تبارك الله ملي كتصور هي داكشي، ديما داكشي 5 5. غنشوفوك دابا انتينا وليتي تجيب لي داك اللي واكل ما عرف شنو تا هو، وتجيب لي داك القحبونه والسحاره ديما كنت تجلس حداك وتبقى تعملنا في الفيديوهات فيها وفيها وفيها، وشويه يجي عامل مكانه في يدو والخاتم ويجلس ويقول سير سير هما غيديك، والله الا يصلح غير شي اشهار الكريمه ترطيب اليدين مطبطبين، لا خدمه لا ردمه لا حتى حاجه. سير هز الصنادق وسير بيع لها سيادك، وسير جيبها من فم السبع. لا كنتي راجل عندكم الفم تنوضوا تهضروا عليه، هذا كاع ما نهضر عليه، هذا كاع ما نوض نقول عليه شي كلمه، هذا وتنوضوا تهضروا على لالاتكم. وبغيت لها العز قسما بالله، مني عملت فيه مني سقطاتو بغيت لها العز. اما بنتو واللي هي حتى هي كتجي اللي هي بنتها، هذيك بعيده كل البعد، هذيك خلوها تعمل حياتها بعيده، ما تدخلوها حتى شي حاجه، كل البعد. جاب لها ربي ولد الناس غتزوج تمشي تعمل حياتها، وهذوك اللي باقيين لا هي غادي تربيهم وقيده بهم. انا بغيت نعمل هذا الفيديو تضامنا مع الجوهره المغربيه. علاش؟ حيت هادو الرباعات الشلهبيه، حيت بحال هاد العائلات اللي خصهم ينقرضوا، بحال هاد العائلات اللي خصهم الحبس، بحال هاد العائلات اللي كخص تصيلتهم الزلزال. وسير بنتي انا قلت لك شوف، بعدا هو بغيت لك الحكه ما بين فخاطك، اما انتينا بغيت لك اختي تفوسيخه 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 تفوسخ من ديك هاد الشعوذه اللي انت فيها وهاد الروينه اللي انت فيها، وزيدها عاد السحورات على مرات ولدك الخانزه، وتقول انا ما بينيش وبينك، باينه في وجهك، باينه في وجهك. ان الناس ماهم على وجوههم، هاد الايه كتطبق على الكمامر ديالكم يا الخانزه. سير بغيت لكم مصيبه، بغيت لكم مصيبه، بغيت لكم مصيبه يا الربعة الشلهبيه، يا الربعة والله على سلعه.